السلام عليكم، كيف الحال؟ محمد معكم، رجعنا لكم اليوم بحلقة جديدة من Like No Other، Like No Other The Legend of the Twin Book، الأسطورة لكتاب للتوائم، هيك شيء ما بعرف، شغلة غريبة عجيبة. المهم اللعبة كلها بتعتمد على القصة وبتعتمد على الحوارات أكثر ما بتعتمد على اللعب، بس بصراحة اللعبة جيدة للأمانة، بس تلتعب بال keyboard حصرا، ما في شيء اسمه فارة على ما اعتقد، هيك بتذكر. ما في شيء اسمه فارة. ال gameplay جميل جد، ما بدي اقول جدا بس جميل لا بأس به، والاسلوب تبعيته كتير animation هيك، يعني الرسومي هذا الحلو. اذا انتم محبين هذا النوع من الالعاب فاكيد حتستمتعوا فيها، لانه هي اللعبة فعليا فيها قصة. ال English مهم جدا باللعبة، فاللي انجليزي شوي ضعيف حيضيع شوي بموضوع اللعبة، خصوصا انه في حوارات معتمدة على انك تعرف تفهم السؤال حتى تعطي جواب، فال English شوي مهم. فراح احاول اني اترجم لكم قد ما بقدر قد ما بهذه اللعبة، بس اكيد انتم اذا بدكم تكملوها لحالكم لازم تشترك، لازم عفوا تكون انجليزيتكم قوية، واذا حابين انه نحن نكمل لكم اياها ما عندنا مشكلة، بس خبرونا بالتعليقات ونحن ان شاء الله بنعمل لكم عنا سلسلة طويلة وان شاء الله بتعجبكم. خلينا نبلش مع بعضنا باللعبة ونشوف هاللعبة هي شو قصتها وشو مخبيت لنا وشو هلا عم بيقول Is it possible to have a replica of so perfect that it was mistaken for the original؟ في شيء بيقول ممكن نحن ناخذ نسخة يعني شبه الأصلية، لأنه كان في غلط بالأصلية، والأصلية تركت من زمان لحتى أي حدا ياخذها. I'm rooting for the legend to be true، يعني أنا بتمنى في عم بتمنى إنه يكون في legend تكون حقيقة أو الأسطورة تكون حقيقة. بس عنده إحساس إنه راح يعرف كيف. ها هذا نشوف، هذا هو البطل تبعيتنا واللي هو الجد. Now I'm on my way to Red Pines. أنا بطريقي إلى Red Pines، مكان ما بعرف شو هو. المدينة اللي انضربت بزلزال وانهجرت من سنين، هي Red Pines. هذا هو Unexplored call calls to me and I feel alive. ما كثير فهمت. Okay هون بدنا نحاول هذا محل تصليح، هذا شو بده يعني؟ في فارة هون شغال الفارة. Locked، مفهوم؟ Scream coffee shop. Guess the coffee was very hot. Scream coffee shop، شو هالاسم هذا؟ Won't open. ما في شغال حبيب، شو مشانك يعني؟ عفوا انا قلت بالاول انه ما في شيء، ما بتشتغل الفارة، بس لا بتشتغل الفارة فعليا، بس لحتى تأشر على اشياء هيك معينة. طبعا هون. Hi grandpa. Hi grandpa. Was in the other direction. طيب عم بيقول له، عم تسأله كيفك يا جد او هيك شيء. The nursing home، عم تقول له بيت الممرضات بالطريق الثاني بالعكس، احنا مثل كانه عم تتمسخر عليه. ضحك هو. What are you doing in these parts? It's dangerous out here. You could get a cold. عم تقول له شو عم تعمل هون بهالمكان هذا، انه هون كثير خطير ممكن تبرد. I'm here to pick it up. مضيع شيء هون وهو راجع على الطريق فجاي ياخده. I see. All the doors are locked. You'll have to find another way to get in. عم تقول له انه كل الطرق، كل الابواب مسكره، بدك تلاقي طريق ثاني لحتى تقدر تدخل، فبدنا نروح نحن نلاقي طريق ثاني. Nothing here. Nothing here. هذا لنشوف لك وين في. Here he is. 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 ما بعرف شو مين بصراحة اللي بيحكي يعني، بس انه Hello. Won't open. No, I don't be. I need something to turn this crank. اها ناقصك شيء؟ شو هو بدك؟ شوف لي هذا الجرس. طيب شو وضعه؟ اها في شيء بناقصه او مضيعة بده يجيبه حتى نقدر نشغل. الله الله، شو هالمكان هذا؟ الغابة هي غابة يعني على اساس. بس على فكرة اسلوب الرسم حلو، ها منه غلط. ها شو لقينا هون؟ What do we have here? ولا لا؟ Nice. Nice. هذا هو اظن اللي عم بدور عليه كان. هو بصراحة انا هذا هاي المقطع شفته انا بال trailer، فلهيك جيت لهون، وانا حاسس انه شكله هذا ما في غير هذا المقطع مهم بكل ال trailer او بكل اللعبة. هذا ال trailer هذا اللي حاطينه. بس لا شكل اللعبة ظريفة من ناحية الرسومات. اللي بيحب هذا النوع من الالعاب ممكن يستمتع فيها. طيب اعتقد ان احنا لازم نروح مثل ما كنا، لازم نرجع على go to the third floor, find a way to go to the third floor. It's just garbage. It's just garbage. في كتير شغلات بتلاقيها بال garbage يا حبيبي. Just garbage هذا. شو هال garbage هذا؟ ال garbage اللي انت نزلنا تحت في شيء؟ ما في شيء. ما في شيء فعليا. لازم نروح من هذا من هنيك. Soft gothic clothing store? Not my style. اوه لا لا، ليك على I should الديكور. look for anything that looks like a metal bar. ال metal bar خلص ما لقيناه، مش الحال. I need something to turn this crank. هذا مثلا. معناتها في شيء لازم نلاقيه، شكلنا لازم نلاقيه برا. Metal bar، وين هذا ال metal bar؟ There's nothing here for me. اكيد nothing here for you. اكيد. I can't go this way. Why you can't they go this way? في شيء لازم هون. Get lost. Get lost يعني حليه من هون، هذا المعنى الحقيقي. هذا هو. تمام. Backtrack. هلا use elevator. يا سلام، هلا صار فينا نستخدم I need Elevator. something. ايوه ايوه، اطلع. عاش عاش، بس خلص يكفي. شو بدك تضل تطلع لفوق يعني لبكرة؟ فوق هي. Found it. Nice. You found شو بالضبط يا حبيبي؟ يعني انت على اساس كنت عم تدور على هذا؟ لا تكذب لا تكذب. This window is blocked. يعني كلهم blocked وهديك blocked، كلهم blocked. ده لك يا حبيبي، لفوق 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 لتحت لتحت. ايوه ميرسي لك. وهي كمان block. Locked. كله locked. يعني اذا كل الشبابيك مسكره، وين بدنا نروح بحالنا نحن؟ انه نجيب شباك ابونا نجيب نركبه هون، يعني نفوت عليه يعني. والله العظيم قصتكم قصة يا اخي. لتحت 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 حبيبي، لتحت يا ختيار النحس، لفوق. تحت فوق بس. كتر خير الله يعطيك العافية. يلا من هون فوت. ها ها، واخيرا لقينا شباك. Locked from inside. كمان locked from inside. ايه شو؟ شو بدنا نعمل لك لكن يا حبيبي؟ لا بالعكس، تعال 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 تعال. ما في غير هون. This window is blocked. طيب this window is blocked, that one is blocked. This window. هذاك مدري شو. وين بدنا نروح بحالنا؟ نزحت معناتها اجباري. Try the first floor. هذا find a way inside. Won't open. ليش won't open؟ There's nothing useful here. في شيء لازم نعمله. بظن لازم نضرب شيء مثلا او نجيب الشغله. اها، اذا ناخذ، فينا ناخذ هاي السلة مثلا. في ناخذ الصندوق. Useless. شو useless ما useless؟ I just arrived. I just arrived. وين بدنا نلاقي هذا الشيء اللي بيحكي عنه؟ من هون ما في شيء. ليك هي طلع من خباية. Found another one. اوه لا لا، مبسوط. Found another one. هذا هو ملاقي هيك شغلات غريبة عجيبة، معلبات مدري شو دينا. هلا في شي لازم نلاقيه حتما، بس بصراحة ما بعرف شو هو. Nothing here. Nothing? You sure nothing here? يعني المفترض انه هذا هو ملعب، هذا اللي احنا شايفينه مضرب جولف هذا، ولا فاس، ولا شو المفترض هذا؟ شو بالضبط هو هذا؟ ليه بدنا شوف هي هون، تعال في شي هون، كأنه ما في شي، ما في شي. It's just garbage. Locked. ايه اكسره. Locked. لك اضربه، اكسره. Locked. طاقتك ابو ضريب الهي. It's too far away. It's I too can't reach. حاج بقى. Won't open. Leave me alone. Leave me alone. واخيرا لقيناها، طلعت فتحة من هون. جربنا نحن كل الشبابيك الا هذا الشباك. Time to sleep. It is sleep. This appears to be the landlord apartment. اوه لا لا، landlord، هاي بيت ال owner. There's nothing here for me. لك يا عمي شلون nothing here for you؟ خذ لك شوي، داقي لك حركة، خدها، اعمل لك شغلة. ما تقول لي nothing I here can for me. move this. You can move this, move it. I can push this out of the way. Push it. I can move this. Push it يا عمي. ها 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 ها، مفكاح. Chaise. اوه لا لا. I'll be on the look. قديش مبسوط There's الزلمة. nothing you لك طلع مي، طلع مي، دبر راسك. Useless. لا ما أنا useless، ما تقول useless. Nothing here. ما شو هو؟ تح كمان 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 كمان، ما في شيء. Locked. استخدم مفتاح. لقان. ها يا لا. ايش حزوره، ايش فزوره. لك لك انتو شو انتو؟ تعال نشوف، تعال شو بدنا نعمل. It's just garbage. اي garbage اللي عندك. There's nothing here. There's nothing used. Locked. Locked. طبعا locked لانه شو اسمه؟ Useless. لا تقول useless، لا تقول useless يا اخي، ما بيصير هالحكي. شو بدنا نلاقي طريق تاني هلا؟ ما صدقنا على الله ايمت احنا. Locked. It's not time to sleep. دبر راسك. Nothing here. خذ اللي هي الكاسة ايه. كيف nothing here؟ It's just garbage. ال garbage مهمة. There's nothing here. يا علينا. There's nothing useless. عاد تقول useless. Nothing here. مثلا هو شيلها، يفتحها، يعمل هيك، ساوي، يعمل لك حركة ايه. صور الحيط يا اخي. شغل الغاز الله وكيلة. ايه حرك حرك. شو استفدنا؟ صديقي ما استفدنا شيء. ايوه جينا لهون فتحنا هاي، رحنا الغرفة ثانية، مو اخذنا المفاتيح خلص هلا فتنا على الغرفة الثانية. هذا هو ليكو المسكر. It's just garbage. لك اخي ال garbage فيها شغل كثير، شغلات حلوة مهمة مفيدة مفيدة. خذ ال garbage. ها. الله الله يا عمي طلع. What am I doing? الدراما. I'm doing. Came here completely unprepared. I'm prepared. I'm prepared too. I should have listened to Bella. كفو والله، هيك وقع على واحد من عمرك بتموته، لازم ما موتته For بتكسره. how long was I passed out? في شهرين زمان. قد ايش صار له هو غايب عن الوعي؟ Locked. يا اخي لا تقول لي locked، لا تقول لي locked، انا ما بحب الا كلمة locked. ها افتح، شفت ليك ما احلاك، ليك ما احلاك. الله. There's nothing here for. لا تقول لي nothing here for me، انا ما بحب هاي الكلمة. ليك في هون There's شغلة. nothing you. Jump. كفو الله عيو. ليك في هون. These things make me dizzy. في VR Nothing عنده. here for me. VR. It's not time to sleep. لك يا عمي مين قال لك it's not time to sleep؟ Useless. It's too. انا بعرف اكثر too منك. انت زلمه باين عليك انك نعسان. خذ هيدا. Great. Great. ما بعرف شو بيجمع لي اليوم، في ما بعرف. I can push this out of the way. لا والله شو هو الحديث؟ It's broken. صلحه. Cool, a drawing table. يا draw. Nothing here. خدها. اها، يعني هذا اخذته ولا ما اخذته؟ مجنون ده شيء. هيك لازم شلون نفتح هاي؟ I can move this. I know you can move it. ما كان فينك تكسرها؟ Push this out of the way. okay خلينا هلا شو هذا الفضة بتاخذ؟ ما بتاخذ. خلينا نطلع من هون. اها. It's really dark in here. Perhaps I. Is it? There's nothing useful here. بدك تستخدمها المروحة كويسة، بتهوي لك شوية جو. عضلتنا. طيب اعتقد لازم. اها. في شي هون شكله ما بيخلينا نجي. Turn the light on. Sorry. It's really dark in here. How to turn the light on? Perhaps I. كيف بدنا نعمل turn light؟ Useless. Nothing here. Turn the light on. How to turn the light on? Excuse me. How to turn the light on? شو هاي السلبينة هاي؟ شلون؟ ايوه اطلع. اكيد طلع من برا عليكم. ها طلعنا. No. I should start looking for a fuse box hanging on some wall. Hanging on some wall. Fuse box. في صندوق محطوط عليه. It will be better if I don't close the. لازم نلاقي صندوق box او fuse box. Sorry. وين ممكن نلاقي هيك شيء؟ ما في هيك شيء، ما في هيك شيء على الأقل هون. هذا هذا لك أخي، لا تقول لي oh I don't need it. I think I forgot. How to ride the bike. دبر راسك. It's really dark. Perhaps I can find. ممكن معناتها بالطابق الثاني. ممكن. This window. This window. هذا شو؟ ما عنكم انتو هون. Fuse box. صدقني مغرب عندهم. It's just garbage. There's nothing here. Won't open. It's jammed. ايوه. There's nothing here. هذا هو. The fuse is blown. Thank you. Won't open. معنا علبة تنفيذية. Staff code. Won't open. اي won't open كمان. It's jammed. لا معلش، حتى لو jammed بدي اسألك سؤال، يعني مين حط الخشبة هون؟ اجت لحالها محطوطة كانت؟ طبعا لازم ناخذ هذا ال red. فوق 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 فوق. لا تحت عفوا. Yes, finally. ايوه. Great. Useless. Great. Nothing here. I can move this. I know you can move this. ما شاء الله عليك. So طلعنا لفوق على الفاضي، ما وانا عفان من هالمنزل تحت صراحة، بس قلت لحالي خليني اطلع شو بركي في شيء بنلاقيه تحت. قصدي بنلاقيه فوق. ما نحن كنا هون. It's just garbage. There's nothing here. You sure? طب نحن شو استفدنا لك ها؟ شغلنا الضوء على الفاضي. عليك هون صار في عنا ضوء. Cool, a drawing table. ولا. It's broken. No, it's not broken. شغلناها الكهرباء. There's nothing. ما شغلناها الكهرباء، اشتغل. شو هو ال grandpa هذا؟ تعال نشوف هون بركي. There's nothing here. لك شلون nothing here؟ دبر راسه. Get to the third level. Third level شو بصير؟ This window is blocked. لا يا And this window is blocked and this window is blocked، معناتها من تحت حصرا من هون. Sorry مو من هون. ها ها هلا جينا لهون على الطابق الثالث. ما بعرف شو متو، نحن مو جينا هون ما زبط. حسيت انه هاللعبة مثل السحر الشبح هيك شيء، بتيجي عليها أول مرة ما بتزبط، بتيجي عليها ثاني مرة بتزبط. غريب. Nice. يعني طبعا it's locked. Useless. اوه ليك في باب هون خفي. Ooh, a secret passage. يا ايوه. اها. لازم هيك نوصلهم صح يعني هذولي مثلا. ها فتح الباب. I don't know how to draw. لك دبر راسك، اشتغل لك شغله لسه. I don't know, I don't know. ما هذا فاشل هذا بصراحة. Found it. Found it, what you found it? There's nothing. Nothing، كله nothing here for me, nothing here for me. لشو جاي لك؟ جاي في حبلة فوق، في حبلة فوق، كيف اطلع فوق؟ It's just garbage. Garbage. هذا انتيك يا حبيبي، انتيك لك عمي. I wish I had brought some popcorn. Popcorn. There's nothing. حلو الحكي، بده بوب كورن الاخي. There's nothing. ايوه. Useless. I don't know. Nothing here. Nothing here. I don't know how to. لك يعني don't know. It's missing the microfilm. Put it. حط الميكروفون فيلم. ها ها. The story has been revealed. Wow. So it's true. So it's true. It's true what? The real book was forgotten in the museum. Ah. I need to rescue it. Rescue it. Now I can get back to my car and get out of this place. Okay، هلا هون صار فينا بقى نروح ارجع على السيارة. كل هاي الشغل اللي اشتغلناه، جينا لهون كرمال، جينا لهون من اخر الدنيا وحاولنا انه نشتغل الشغل كرمال هذا الشيء، بس يشوفه ويروح. هي سلبينا شوي. واي السيارة، اوف. I cannot believe this. Someone punctured my tire. هذيك البنت شكلها Damn punks. نفست له الدولاب. I can't drive with a nearby repair shop, the repair shop مسكر. هذا ال repair shop هذا هو، بس اعتقد معي مفاتيحه. ها بدنا نحاول نلاقي هون الاطار. It's just garbage. A tire. It's... Okay، نحن بدنا نلاقي طيارة، بدنا نلاقي اطار. طيارة منين نلاقي طيارة؟ بدنا نجيب هاي. بس في هون شغلة فينا نقول انه فينا ندفشها، ندفش ندفش ندفش. بس ما صار شيء. اها معناتها هي لازم كمان خلينا نبعدها هيك. هلا نشغل هاد ال generator. I need something to turn this crank. You need something to turn this crank. ما بعرف شو بدك. Yeah. Perfect. اعتقد هاي لازم هيك نحطها هون. مثلا. I should find out which of these wires are connected to the hydraulic lift. يا سلام هذا. Maybe if I بغض النظر انا واحد مو مهم، المهم انه راح نشغلهم كلهم. ها هذا بنشغل. ايوه يا سلام. بس هذا مو اطار حبيب، هذا شيء له علاقة بالاطار، يعني هذا شو بسموه هذا كان جوات الاطار. كيف يعني انت اخذتها؟ انت بدك اطار، اطارك خربان. شو هالزلمه هاي؟ I can't drive with a flat tire. اها هاي صلحنا ال tire. وهلا صار فينا نطلع. Yes yes. مثل ما شفتوا هي كانت اول مهمة، اول مرحلة او اول منطقة باللعبة، بس لسه في كتير شغل ولسه فيها كتير مهمات. بهالبساطه اللعبة بتتعقد شوي، بتزيد اكثر شوي. ببلش هلا نحن نشتغل على الحوارات اكثر، بنبلش كمان نشتغل على القصة اكثر، بس بشكل عام لكن راح يفضل كمان الفيول. At least the solar panels gave the batteries a good charge. بطارية على الكهرباء، ممتاز. هدول كنا عم نلمهم. Ella must be eating a nice meal right now. But still, I'm so excited I won't be able to sleep tonight. I'll be at the museum when the sun rises. وصلنا للمنطقة الثانية، وهي هي المنطقة الثانية مثل ما شايفين، بس طبعا ما رح نلعب فيها هلا هي اللعبة. إذا حابين إنه نلعب لكم فيها ونكملكم فيها خبرونا بالتعليقات، نحن جاهزين إن شاء الله. بس بالوقت الحالي خلصت حلقتنا لهون، لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد أول بأول. كمان لا تنسوا الاطلاع على قناتنا الثانية جيمرجي استراتيجي، اللي عم نجرب عليها كل الألعاب الجديدة الاستراتيجية اللي بتحبوها. I should attach the tow cable to the front bumper. Attach it. راح بس اورجيكم هي قبل ما تروحوا، اورجيكم شلون حيصير. ها حيسحبها هيك ويرجع. اعتقد لازم نفوت نحط شغلي هون. This truck is blocking the path. اها طيب. I need to find. هذا كان كل شيء لليوم. حتى نشوفكم مرة ثانية، لا تنسوا الاشتراك بالقناة، وهسه نشوفكم على خير وما بعرف شو. يلا سلام عليكم.